السلام عليكم، مرحبا بكم في محل جلال ديكور. متابعين اوفياء، اليوم جبت لكم فيديو جديد. كما راكم تشوفوا رانا في الطابق الاول. حبيت نعطيكم واش كاين عندنا اشياء جديدة كما راكم تشوفوا معايا. على كل حال نعطيكم كل شيء بصفة عامة واش كاين في المحل تاعنا. هذا هو المحل تاعنا، محل تاعنا اللي ما يعرفوش متواجد في مدينة عين مليله، طريق سوق الرحمة مقابل طبيب الاسنان بوطي. هذا هو مكان تواجد المحل تاعنا كما راكم تشوفوا. هذا في الطابق الاول. الطابق الاول فيه على كل حال ديكور، فيه les services، فيه ترامس، فيه بزاف حوايج اللي نستعملوهم في الديكور. على كل حال الضيف ولا décor les garnitures، بزاف حوايج. والطابق السفلي على كل حال فيه كما نقولوا اشياء المطبخ بصفة عامة، مواد التنظيف. وكان طابق الفوق، الطابق الثاني فيه les tapis، les cadres، فيه بلاستيك. على كل حال هذا هو المحل تاعنا. نعطيكم نظرة على des services. عندنا service عوادي كيما هذا يدير 210,000. عندنا كيما هذا هكا يدير قهوة حليب تاي يدير 200، عفوا 750,000. قهوة حليب تاي 750,000. عندنا هذا تاي وحده 450,000. نفس الشيء بالنسبة لهذا فيه قهوة حليب تاي، هذا قهوة حليب وهذا تاي كيما هذا هو تاع التاي. قلنا حليب قهوة تاي 750,000. عندنا هذا moins cher 360,000 قهوة حليب. عندنا هذا قهوة حليب معاه ensemble تاعو، هذا السعر تاعو يدير 430,000 ensemble. عندنا هذا 500، عندنا هذا يدير 250,000. كاين يعني على كل حال أشياء كثيرة. عندنا هذا يدير 480,000. عندنا هذا درنا لهم 410,000، trois couleurs 410,000، قهوة حليب 410,000. زيد على ذلك عندنا porte-gâteau، هذا درنا تخفيض كان 590 قلبنا 490. زيد على ذلك عندنا service كيما هذا ensemble كامل، هذا السعر تاعو يدير 880، فيه زوج بالقهوات وسكرية. هذا كامل 880، زوج بالقهوات وسكرية. سينية تباع وحدها 550. عندنا كيما هكذا 470,000، هذا 500، عندنا هذا 535. عندنا هذا به بالترامس يسقامك 670، قهوة حليب مع ترامس تاعو 670,000 كيما هكذا. عندنا هذا يسقامك 1200 مع سبع صحونة تاع كاطو. عندنا هذا 450 service، ترامس 440. عندنا هذا 395، ترامس 550. زيد على ذاك عندنا هذا الترامس فيه les couleurs يديرو 270,000 deux pièces. وكاين بزاف les modèles كما راكم تشوفوا معايا، يعني عطيتكم الاقلية عطينا لكم، مازال بزاف les modèles. عندنا هادو جدد كما راكم تشوفوا نديرو هادو، عفوا هذا خاطر ال prix تاعهم يدير 595. هاهم les modèles 595. عندنا ثاني هذا 595، 595. نفس الشيء بالنسبة لهذا 595. عندنا هذا Louis Vuitton يدير 330. عندنا هذا يدير 500. عندنا هذا يدير 350. نزيد على ذلك عندنا بزاف les modèles كيما راكم تشوفوا معايا. يعني les prix من 250 وطلع، 250 تدي service عندنا هنا في الحانوت، تدي service 250 تدي service ما تروحش هكاك. عندنا هذا service ثاني تاع الماء تاع jus 360,000، هكا 480، 370. كيما راكم تشوفوا معايا les services ما شاء الله. نروحو تاع التاي. تاع التاي عندنا les modèles شوية رخاص وعندنا les modèles شوية غاليين. تاع التاي قلت لكم قبيلة عندنا هذا 450 حاجة مليحة. عندنا هذا 580، عندنا هذا ثاني 580. هاو زيد هذاك عندنا هذا 430 وحده ما فيش بريق. زيد هذاك عندنا هذا 460,000. زيد عندنا لي وحدهم، عندنا هذا تاع ال solde 100,000، 100,000. كاين ثاني عندنا هذو يديرو 120,000 هكذا، 120,000. فيهم les couleurs على كل حال. هذو هكذا عندنا هذا يدير 150,000. عندنا كيما هكا يدير 250. عندنا هذا يدير. لا اله الا رسول الله، 190,000. عندنا la série تاع نحاس، كريستال عفوا، هذه دارت 480,000 بالرجلين. البلاطو اللي حاطين فيه 150,000. عندنا هذه 375، ما فيهاش رجلين، simple، ال plateau يدير 150,000. زيد على ذلك عندنا هاد الكرافات جدد، هذا يديروا 6 ب100، هذو 210,000 ستة، هذو 6 ب270,000. عندنا هذه bonbonnières ما شاء الله ثاني، هاهم les prix يتفرقوا، كان 325، كان 350، 320، 290، 175 هكذا، كان 175، 185 هكذا، 195 كبيرة. هذا شكل واحد آخر، فيه صغير وفيه متوسط وكبير، 175، 185، 195. عندنا هذه الأشكال 195، 205,000، كاين هكا دارت 235، يعني أشكال مختلفة. نروحو للنحاس كما راكم تشوفوا معايا، ها يعني متفرقة بزاف، أشكال، ألوان، الله يبارك ما شاء الله. هذو petits porte-gâteaux، كاين تاع هذا عندنا، عفوا، هذا الصغير نستعملوه للحلويات، نستعملوه فيه dessert، نستعملوه فيه واش حبينا، 250,000 صغير، والكبير كما هذا يدير 310,000. عندنا les porte-gâteaux تاع 5، 550,000 تقريب كامل تاع 5، هذو كامل 550، قاعد نعطي لكم فيهم 550,000. عندنا اللون argenté ثاني متوفر، هذا تاع 4 ثاني 550، هذو كامل 550. عندنا هذا 390,000، هذا في deux étages 550. عندنا كيما هذا يدير 550، هذا يدير 620,000، فيه ثلاثة لاصق في بعضه، هذا 420,000. عندنا la série تاع نحاس 320 بالمغارف، ترامس 550. عندنا سينيات من الصغيرة الكبيرة، صغيرة 250، 350، 550، مع بعضهم في ثلاثة يديروا 1150,000. عندنا هذا يدير 490، 390 deux étages هكذا باش نقدروا نشوفوهم بوضوح. عندنا ترامس 245، هذا كامل ثاني 245 ترموس. الصينية الكبيرة هذه دارت 550، هذا دار 495. عندنا ثاني تاع البسيسة أو يقولوا لها تاع الغرب الطمينة، هذو يديروا 125,000. عندنا اللي دارت 42,000، عندنا الصغار 20، 25,000 يعني، وهذه دارت 25، هذه 35، هاد ال dessin اللي فيها. هذو يديروا 220,000 تراموس، 220,000 على كل حال كما راكم تشوفوا فيها. عندنا هذا فناج يديروا 135، هذه تاع البسيسة 80,000، هذه 80,000. عندنا سيراميك كما راكم تشوفوا في أشكال مختلفة، يعني تقريبا واحد 50 نوع أو 60 نوع، الله يبارك ما شاء الله. كما راكم تشوفوا معايا هذا كامل سيراميك. ما شاء الله، نزيد لكم في الضوء باش تقدروا تشوفوا bien. ها هما الاشكال تختلف حساب الشكل تاعها والحجم تاعها، يختلف les prix. عندنا هذا 65,000، هكا 60,000، عندنا هذا 55، عندنا هذا 40، عندنا هكا 55، هكا يدير 45، كيما هكا يدير 40، هكا 85، كان هكا les plats 58، الكبير تاعهم شوية 85 عفوا، هذا الكبير 55، 65، هذو كامل كبار كيما هكذا. عندنا هذاك 65، هذا 40,000، هذا 58، 75، 58، 70,000، الكبير كيما هذا 100,000. كاين هذا التقديم شاورما أمورات نقدروا نقدموا فيه 78,000، هذا 78 عفوا، البيضاء ما يجيش فيها ال dessin دير 70,000. عندنا الهلال هذا يدير 80,000، الصغير 40، متوسط 60، الهلال هذا يدير 40,000، يعني كان القلب يدير 15,000، البريق هذا يدير 40,000، هذا 50,000. صحنا كيما هكذا كيما راكم تشوفوا فيها flan caramel ولا، هذا يدير 20,000، هذه يدير 58,000، فراشات 55، 75، السمكة 45، 55، يعني أشياء كثيرة. وش حنقول لكم، prix normalement راهم prix مليح. كان أشياء اللي يكون فيها prix مريقل مريقل، وكان أشياء اللي يكون فيها ال prix ça va، يعني ماشي واحد يشكر روحه يقول لك les prix كامل. دوكا الإنسان كل واحد وكيفاش يشري وكيفاش يبيع. كما راكم تشوفوا هذا القلوب 6 ب80,000. عندنا المعوج وعندنا ال normal. هذا la série 360، هذه 390. عندنا هذو تاع 3 50,000، فيها ال carré وفيها المدورة كما راكم تشوفوا معايا. زيد على ذلك كاين اشياء كثيرة ك les garnitures، هذو تاع 300، كاين 280، كاين كيما كان 180، كاين trois pièces كيما دوك كبار يديرو 220، كاين تاع 400,000، كاين هذاك 330، كاين تاع 300، كاين 295. زيد على ذلك عندنا الورد هاو مختلف، كاين من 20,000 وطلع، كاين من 15,000، 15,000 وطلع. عندنا كرافات تاع الماء جدد، عندنا هذا الموديل 240,000، عندنا تاع هذا 195,000، ثاني مليح هايل ورخيص. عندنا تاع 330,000، ها فيهم ألوان، هذا 330. عندنا تاع 175، قلبناه 130,000 solde. هذا 450,000، 450,000، 390,000، الصغار 390، الكبير كيما هذا 450. عندنا هذا 300,000، هذا 330,000، 275، وهذه فيها عين 360,000 كما راكم تشوفوا. ها هو الورد اللي قلت لكم عليه الصغير 15,000، كاين كيما هذا يديروا زوج ب50,000، هذا يديروا 20,000، كاين كيما 50,000 كما راكم تشوفوا. هذا 38، 45، الكبار كيما كيديروا 110,000. يعني اشياء كثيرة جدا، انا ما قدرتش نعطي لكم كلش، اللي يجي في الطريق نعطيها لكم كما راكم تشوفوا. تقدروا تسقسيو في les commentaires، مرحبا بكم. ثاني كاين رقم الهاتف، كاين la page تاعنا محل جلال ديكور. المحل تاعنا متواجد في مدينة عين مليله، بالضبط طريق سوق الرحمة مقابل طبيب الاسنان بوطي. ومازال اشياء كثيره، يعني هاو الترموس، روحوا الترموس، الترموس كاينه من 145 وروح كما راكم تشوفوا، ما شاء الله، يعني عالم تاع الترموس. الترموس كان ب 225، كان 200، 175، كامل بالزويجه، يتباعوا بالزوج، كان تاع 220، يعني ما شاء الله كما راكم تشوفوا معايا متابعين الاوفياء. هذا هو المحل تاعنا بصفة عامه، ها ما شاء الله. مازال كاين سلعه جديدة ان شاء الله، وعندنا promotion ان شاء الله هاي قريب كما راكم تشوفوا معايا. هذا هو المحل تاعنا. نخليكم تزيدوا تشوفوا شوية حوايج هكذا. متابعينا وفياء، هذا واش كان عندنا اليوم تقديم للمحل الطابق الاول. ما عليا غير نقول لكم شكرا على حسن المتابعه، بارك الله فيكم. واللي تحتاجوا حاجة ولا تخصوا حاجة مرحبا بكم. كاين des commentaires، كاين رقم الهاتف متواجد في الصفحة كما راكم تشوفوا متابعينا اوفياء. نقول لكم بارك الله فيكم، كنتم مع محل جلال ديكور، مع السلامة.